بسم الله، اهلا وسهلا بحضراتكم وحلقه جديده من كوره حافظ. كل سنه وانتم طيبين، ورمضان يا رب يكون مبارك عليكم وعلى كل حبايبكم باذن الله. النهارده حلقه غريبه وحلقه جميله جدا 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 من حيث المحتوى. النهارده حلقه جديده وحلقه مختلفه عن اللي كنا بنقدمه الفتره اللي فاتت من اخبار ومعلومات ولقاءات في الشارع وحاجات كتير كنا بنعملها الفترة اللي فاتت. بشكركم جدا جدا على ردود الافعال اللي كانت تكون موجودة سواء على صفحات الفيسبوك او على اليوتيوب. ولكن النهارده عزيزي المشاهد الاهلاوي او الزملكاوي او الاسماعيلاوي او ايا كان تشجيعك هو ايه، النهارده هنتكلم عن ايه بقى؟ سهرتنا النهارده سهرة السبت، سهرة الكورة، قعدة كورة في اللذيذ منه كده. هنتكلم النهاردة عن لقاء، هو لقاء متعة حضارية وأسرية وكل حاجة انت عايز تقولها قولها براحتك. النهاردة هنتكلم عزيزي المشاهد عن مباراة منتخب مصر والبرازيل 2009 كأس العالم للقارات في جنوب أفريقيا. مباراة كانت تلعب في مدينة بلومفي اللي كانت موجودة في جنوب أفريقيا في كأس العالم للقارات، وانت بتلعب قدام البرازيل سيدة أسياد العالم بلا أي منازع في كرة القدم. على الأقل كان وقتها، على الأقل السكواد اللي كان موجود وقتها كاكا، رونالدو، روبينيو، رونالدينيو، حاجات كان. بص، انت كنت بتلعب مع نجوم العالم، نجوم العالم. انت نازل المباراة دي، احنا كنا حاطين ايدينا على قلبنا وبنقول يا رب المباراة تخلص 1-0 2-0. ف والمعلم بقى، المعلم، انا نسيت والله، المعلم وعاوز تقول اللي انت عاوز تقوله قوله. المعلم بينزل المباراة بتشكيلة قسما بالله بتلاعب البرازيل، انت تحس انه منتخب مصر هو البرازيل. انا بتكلم دلوقتي في المجمل، بعد كده هدخل لك واحدة واحدة على المعلومات اللي انت عاوزها. تعالوا اقول لك بقى التشكيلة اللي لعب بيها المعلم حسن شحاتة قدام البرازيل. قدام البرازيل 2009 15 يونيو بالتحديد. هو عيد قومي للمصريين وللعرب في المتعة الكروية بلا أي جدال. إشادة كبيرة جدا تم الإشادة بيها لمنتخب مصر سواء عالميا أو إفريقيا أو عربيا. محدش يقدر يتكلم. المباراة دي احنا بنتنشأ على مباراة زيها دلوقتي. منتخب مصر الجيل ده احنا بنتنشأ على الريحة بتاعت الجيل الذهبي. طيب خليني اقول لك التشكيله بسرعه. عصام الحضري، احمد فتحي، وائل جمعه، هاني السعيد، احمد سعيد اوكا، وسيد معوض، محمد شوقي، احمد حسن، تريكا، محمد زيدان، وبقياده المعلم حسن شحاته. شايف التشكيله؟ انت شايف سامع الاسماء؟ عصام الحضري، هاني السعيد، احمد فتحي، سيد معوض، احمد سعيد اوكا، احمد حسن، محمد شوقي، ابو تريكه، محمد زيدان. انت عاوز ايه من الناس دي كلها؟ انت الناس دي بتنزل بسم الله الرحمن الرحيم، اضرب الهدف في الثاني، خلص المباراه، لم الملعب، لم الدنيا، امشي روح، المباراه خلصت. ده منتخب مصر 2009 و2010. ده منتخب مصر اللي احنا بنتنشأ على حاجه من ريحته، حاجه من الفن الجميل، من الزمن الجميل بتاع 2009 2008 2006. دلوقتي احنا بنتنشأ على كوره، من جمله من الحاجات دي موجوده. نقدر نقول الزمن اتغير، مصطلحات الكوره اتغيرت، طريقه اللعب دلوقتي اتغيرت، ولكن احنا عاوزين الكوره الجميله، عاوزين الكوره الحلوه. احنا المصريين بنتنفس كوره. فعزيزي المشاهد اربط حزامك علشان نقدر نتكلم النهارده عن المباراه اللي بدات في الدقيقه 5. بدايتها كانت في الدقيقه 5 بهدف عن طريق كاكا من كوره كان يعني عاديه، كوره عاديه جدا جدا في الدفاع. المفروض وائل جمعه بيطلعها، كاكا بيرقص وائل جمعه واحده في الثانيه، هوب الثالثه في الجول على شمال عصام الحضري في الارض كده زحفه. والغريب انه كاكا بعد المباراه دي كانت انتقالته لريال مدريد. فعلى راي الكابتن عصام الشوالي في التعليق بيقول لك كاكا يحتفل بطريقته لانتقاله للمرينج الريال. بس عشان بس ايه، نبقى واضحين. هو انت بتلاعب كاكا، هو دي هي دي كره كاكا، هي دي لعبه كاكا، هي دي فنيات كاكا.
مفيش منازع في الحته دي. تمام. يبقى في الدقيقه 5 كاكا بيسجل هدف، خلاص كله افتكر انه البرازيل افتتحتها بدري قوي. لا احنا هنقف ازاي قدام الفرقه دي؟ لا ازاي؟ ده فرقه بتطلع نار من بقها يا عم، ده فرقه بتطلع نار من بقها، هنقف قدام الناس دي ازاي؟ علشان يجي مين بقى؟ علشان يجي عمك محمد زيدان في الدقيقه كام بقى؟ ها، في الدقيقه 9. في الدقيقه 9 يا جاحد، كره عرضيه من ابو تريكه في وسط اتنين، تيب، ارزع، هدف التعادل في الدقيقه 9. فكله افتكر انه الماتش خلاص. لا، انت بتلاعب مين يا عم؟ ده منتخب مصر. فالناس بقت بين حيره، هو الهدف ده غلطه كده من الدفاع انه متقدم بتاع البرازيل ولا لا؟ اصل منتخب مصر فايق ورايق والدنيا هتمشي في المستيكوتي، فهتلم الليله بقى. قام في الدقيقه 12 يجي لك عمك لويس فابيانو، كره عرضيه بتتلعب من ضربه حره، فتتسجل بطريقه غريبه جدا. وعلى راي الكابتن عصام الشوالي برضو، يقول لك ان الكور دي ما تجيش حتى في الحواري، في الشوارع ما تجيش الحاجات دي، ما تجيش في الدفاع، ما تجيش. يعني انت لو بتلعب كوره في الشارع كده وبتلعب قدام 6 7 كده من صحابك اللي ما بيعرفوش يلعبوا كوره، مش هتجيب الاهداف دي، مش هتيجي فيها. فالهدف الثاني بيجي علشان في الدقيقه كام بقى بعد كده؟ انا مش حافظ والله، مش حافظ الاوقات كام، بس انا كاتبهم قدامي. الدقيقه 37 يجي عمك دوس سانتوس عشان يسجل الثالث. وتعالى نقف وقفه هنا، لما تيجي الدقيقه 37 بتسجل فيك الثالث، فانت تقعد تفكر يا ترى النتيجه هتوصل لحد كام؟ هو النتيجه هتوصل ل4 ولا 5 ولا 6 ولا 7 ولا 8؟ كلنا كنا قاعدين نفكر كده. طيب هل النتيجه وقفت لحد كده؟ لا ما وقفتش، لا ما وقفتش. بس احنا نقف حبه هنا، نقف سنتين 3 كده. انت دلوقتي منتخب مصر، لك كل الاحترام والتقدير ان انت بتلعب قدام البرازيل وجبت فيها هدف. عشان بس نبقى صريحين، احنا كنا صادقين مع نفسنا في الماتش ده، ولكن اللي حصل محدش كان يتوقعه والله العظيم، ولا انت ولا انا ولا الكابتن حسن شحاته ذات نفسه ولا اللعيبه كانت تصدق انه ممكن السيناريو ده يحصل. طب ايه السيناريو؟ احنا في الدقيقه 37 دوس سانتوس بيسجل الثالث، كده النتيجه 3-1 في الدقيقه 37. يعني ده اول الدقيقه 40 يا عم، الشوط الاول هينتهي ف 3-1. فربنا يستر، احنا بننزل الشوط الثاني، المفروض ندافع، المفروض نقفل الدفاع. قال لك لا، تعالى كده يا باشا. الدقيقه 54 كابتن حسن شحاته نزل، دخل اوضه اللبس، دش سخن وبارد، وش بارد على وش سخن، انزل. 54 محمد زيدان بيسجل هدف، 55 الكره بتتقطع، البرازيل ما بيلحقوش يسنطروا اساسا الهدف الثاني، فتبقى النتيجه 3-3. لا انا ولا انت ولا اللعيبه ولا الجماهير ولا المعلق ولا اي حد فاهم حاجه. الله يا جماعه، ده الكره لسه بتتعاد، تيجي الهدف الثالث ازاي؟ في انبهار، في حاجه من حالات يا لهوي ايه اللي بيحصل ده؟ 3-3. ده كام بقى؟ ده 55. كله قال لك الحق، ده مصر هتعمل من البرازيل كفته وكباب وحاجات من اللي انت او اللي قلبك يحبها. 55 54 هدفين ورا بعض، كرات البرازيل بتتهز. بيبدا منتخب مصر يمسك كوره، احمد فتحي بيشوط تسديده صاروخ على الجون، محدش فاهم حاجه. بعد كده بيمسك البرازيل، بتمسك الكوره شويه في حبه في حبه عشان تسدد لها تسديدتين كده، الحضري يصدهم. والحضري كان رجل المباراه بلا منازع، ده بالنسبه لي انا مش محدش كان بيقيم ساعتها الوقت اللي اتلعبت فيه المباراه، ومحدش كان بيقيم مين رجل المباراه، مفيش جوائز رجل المباراه. ولكن انا في وجهه نظر انا يا عم، على الاقل وجهه نظري اللي ملهاش اي قيمه على الاطلاق، انا بالنسبه لي الحضري في الماتش ده هو رجل المباراه. محمد زيدان جاب هدفين، ولكن حاجه ما يخصنيش. انا بالنسبه لي لو هتيجي تقيم افضل هدف، فهو افضل في المباراه ولم يكن في البطوله كلها، هو هدف محمد شوقي. هدف روعه، هدف تاريخي. كوره بتتلعب، محمد شوقي يسلم ابو تريكه، ابو تريكه يسلم احمد فتحي، احمد فتحي يرجعها لشوقي، شوقي دب مرزبه في الجون،
الهدف الثاني. الكره اللي بعدها البرازيل بالسنتر، كره بتتقطع ابو تريكه ادي واحده ثرو باص لمحمد زيدان، زيدان هوب بشماله في الجون الثالث. فيستمر على هذا الحال المنتخبين، الكره هنا والكره هناك، محاولات هنا ومحاولات هناك، والكابتن حسن شحاته بيشد في شعره. دونجا اللي هو المدير الفني البرازيل قاعد لا بيه ولا عليه مسكين. فتيجي بقى الدقيقه كام بقى؟ تيجي الدقيقه 89، كلنا مستنيين ان المباراه خلاص هدف من منتخبنا يخلص بيه الوقت. الدنيا دي الاوقات الاخيره دي بتاعت العرب، بتاعتنا احنا. البلاس 90 دي بتاعتنا احنا، بتاعت مصر بالتحديد. بنسجل، بنهدف، بنجيب الهدف، نقتل المباراه خلاص في المستكوت، نتصدر المجموعه بتاعتنا. فتيجي بقى الدقيقه 89، في الدقيقه 75 بينزل المحمدي. وبالمناسبه احمد المحمدي، والله مش قصد اي حاجه، ولكن احمد المحمدي ليه توقيتين انا بالنسبه لي مش حلوين، مش ظريفين، يعني مش لطيفه التبديله بتاعته. التبديله الاولى هي تبديله مصر والبرازيل اللي هي كانت في الدقيقه 75. بينزل فضربه جزاء على المحمدي بلمسه ايد واضحه او صريحه جدا، بيدخل كاكا بيسجلها. الحضري كان خلاص هيصدها. المعلق بيقول لك الحضري كان ان يوقف كاكا، بس يوقف مين يا باشا؟ ده كاكا. التبديله الثانيه والغريبه ان برضه في الدقيقه 75 لو تراجع المباراه كانت قدام مصر والكونغو، المباراه المؤهله لكاس العالم 2018. بينزل الراجل على نفس الزاويه بتاعته بيتسجل الكونغو هدف التعادل اللي كنت ممكن تخرج او تستنى بيه الماتش غانا. فبيجي الهدف محمد صلاح من ركله الجزاء برضه، بس هنا العكس. هنا انت بدل ما تجيب ركله الجزاء انت تسجل فيك ركله الجزاء. فبيجي كاكا بيسجل الهدف الرابع علشان تنتهي المباراه 4-3 للبرازيل. انا عندي كم سؤال. هو المباراه دي احنا مش هنشوفها تاني خلاص، المباريات اللي هي بالنتيجه دي او بالشكل ده او بالاداء ده من منتخبنا بالتحديد مش هنشوفها تاني، الا بقى يا ربنا يحلها الف حلال باذن الله. في كام لازمه كده عجبتني في المباراه تحديدا. مرت اللازمه بتاعه الكابتن عصام شوال لما قال لك المصريون مروا من هنا، عجبتني جدا. عارف انت لما بتتفرج على اللقاء، يعني لقاء 2009، 2009 20 سنه ولا 15 سنه، ان انت بتتفرج على مباراه زي دي لحد دلوقتي بتحس نفس الاحساس، ان انت مستمتع وان انت عندك الرغبه وان انت بتتفاعل مع كل هجمه وان انت بتفرح بكل هدف بتسجله كمنتخب مصر. لا، المباراه دي مش هتتعوض، المباراه دي مش هتيجي زيها تاني، المباراه دي الجيل ده مش هيجي زيه تاني. ليه؟ لانه الجيل ده كان بياخد الكوره كانه دي هوايه، دي لعبه. احنا الجيل ده مع كامل احترامي وتقديري لكل اللي موجودين في الجيل ده، الكوره بالنسبه له بيزنس. مش هدخل في الحاجات دي. انا النهارده قصص وحكايات موجوده في الكوره النهارده. ده حكايتنا النهارده ودي قصتنا النهارده ودي قعدتنا النهارده من قعده كوره، من كوره حافظ. اشوف وشكم باذن الله على خير بكره. كل سنه وانتم طيبين ورمضان كريم وسهره جميله باذن الله عليكم وعلى حبايبكم باذن الله. تصبحوا على خير. السلام عليكم.